السلام عليكم اخوتنا الجناية، شلونكم؟ اخباركم؟ جماعة اليوتيوب على راسي، شو اخباركم؟ طبعا كنت طالع، دائما اتعلم اعطي تصوير. انا شوف، طبعا هذا البيت وهاي الطيور طايرة ب8، مو 8 بس 47 دقيقة. الله يشهد، يعني مثلا دقيقتين زايدة. طيرت الصبح المستوردات ب47 دقيقة. طيور هسه حاليا اثنين، انا طيرت 7 طيور، هسه اثنين. هسه نشوف كم يوم، يوم شرجي. الطيور 2 4 6، 2 4 6، تكعد نازل. انا مطير 7. طبعا هاي الونسة الحقيقية. طبعا نوبات واحد يقول انت شو استفاد، شنو ونستك؟ طير ما تشوفه، طيرتها راح. الونسة وين اخواننا؟ والله اثنين، هاي سبعتهن، واحد اثنين، هاي اثنين 4 6، وهذا السابع، هاي سبعتهن، سبعتهن. هسه الكتل تمن نجيب بالزوم وينهن. هسه نرجع نسولف فيهن لان زوج واحد هذا شات من عتن هيك رايح. هذا الاثنين 4، هذا الطير شات من عتن، هذا شيء راح. شنو الموضوع؟ ذاك عندنا جيراننا هم طير، هذا طيره يروح عليه ويرجع عليه. طيرنا ما نعرف شنو الموضوع. على كل قال لي شنو ونستك؟ هذا الولد مطير، خل اشوفكم. هاي طيره جوقة مال عراقيات، يعني بيهن 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 22 طير. هون طير، وهي الطير اللي طلع من يمه طب ما اعرف الي وطبيه او مو الي، بعد ما اعرف. 22 يعني. هاي طيوري، هاي طيور ذني 6. خل انا شو اسوي؟ اوقف واروح المسرح، اطلع اروح. طبعا هاي طلعت لي زوج شويه انصعتهن، هذا الكحكه. طلع لي بعد، طلع لي بعد. نرجع لموضوعنا. قال شنو ونستك بيهن مثلا؟ وطيرتهن الصبح ضاعن بالسماء، بعد خلاص ما شفتهن. المهم قلت له هو بالسماء، بالسماء هو، ها، وانا واحد متونس، هو بالسماء. شيء تعال، هو بالسماء وانا متونس. بعدين شنو هاي النزله؟ نزلتنا هسه اجت المغربيه، بدل ما كيش ويشت بيشت ها وجوقه وتفتر، لان لا انا ريتني نزل ما جاي ينزلن. شنو الفرق؟ انا شنو ونستي؟ ونستي بالصفافير قدام الناس. زين انا هاي الونسه، هاي الونسه الزين. هو يوم العراقي، يوم المستورد. زين. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات 2 4 6، ويدخلكم جنات. ايه ما شاء الله. والله اكبر ولله. هاي 4 و3 مش اللي قدام. الحمد لله رب العالمين. ذن 3، الله اكبر. هاي 3 6. تحياتي للجميع، ونعتذر من الانقطاع وخلى الطيور احركها. الله اكبر الله اكبر. خلنا نقطع هذا بعد ما. نزلت عليهم. الله أكبر. صارت جوقة. الله. تحية اخوان. طبعا حركت رديت كذا، نزلن طيور، بقت أربعة. هذن الأربعة بقن هن معينات على البيت واقفات، لكن ما أعرف بعد ينزلن، النقص ما بيهن ما النقص ما بيهن. بس القمر مسوي عليه فضل، ليش الأجواء كاشفة مثل ما يقول، أجواء كاشفة. ذاك واحد طلعت من ثلاثة، واحد هذا طلع من أجي علينا. شو ما نروح، شو ما نروح، شو ما نروح بالناصي. لأن يطلع عن زوج مو واحد، هم اثنين. اجل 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 اجل، شنو قلوبات، ذن 3 5. بس راح مو قوي بالإنارة، إنارته ضعيفة، ولا سامح الله هسه إذا طفت الكهرباء اعتبرها الراحة عندنا. 2 4 5. أحط اللحين. بابا حبيبي ايش بيك؟ قلنا 3 و2 ما أعرف وين صفى بيهن الوقت. طيور جاي تعلى يعني مو جاي تنصح هسه. انزل، يعني انت بدل ما تروح تنزل لي على عمارة لو تنزل لي على بيت، هذا بيتك وانزل عليه. وايد تأخر الوقت والله. خلينا نشوف ايش الساعة صارت. انهي التصوير وراح اتوضا اصلي اتعشى. هاي الله يعوض، شو تسوي؟ مستورد يضوج بالنزول الليل. والعراقي، العراقي انا معودهم وقت المغرب اذن الاذان انه ينزل، ما بيها مجال. سموكش طلع من البيت. خل افتح لي الباب. اهلا، الحمد لله والشكر. ان شاء الله الصبح يرجع. يعني انا البارحة بات عندي ورجع الصبح وهم هيك على الناصي. الله يشهد هالنص وهذا ويفتر ويفتر وبقى هذا. شوف واحد بعد هذا عندي الاكل بعد ثواني. اثنين ذني ذني اثنين. ذني زوج. شوف وين طلع. انا بذني شبعا. طبعا لو واحد واحد ينزل، اثنين واحد يجر اللاخ. شوف هني ذاك كلش شنقل علينا. تعال لا تطلع بعيد. نعم على يومك. شو نسوي؟ الحمد لله والشكر، قدر الله وما شاء فعل. هاي آخر قبضة اللي فيها نروح. لا صلاة لها. شنو هلا ذن الفقر. الولد ذاك واحد، تشوفون ذاك يفتر بالعالي ذاك. زين، طبعا اللي يجيب التصوير بسرعة، شوف الطير، لا تسحب zoom ولا مشينا، والله يلقطه. شوف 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 شوف، تعال يابا تعال. هذا ثاني ثلاث، هذن ثلاث، هذن اثنين، خمسة، كلهم يتجمعن. التمن التمت، وهذا تمن تمن، تمت العفطية. خلي اسد الباب وخلي الطيور هنا. تحياتي لكم، وان شاء الله نوافيكم بالاحداث. طبعا لا تنسى ال like والاشتراك اخوان.